ولكن الحارس جوركا إيرايزوز يصل أولا للكرة ويضعها في اللعب مباشرة وبسرعة لكي يتحرك أندر هيريرا وينقلها على الجهة اليمنى لماركل سوسايتا. يتقدم البلباو وهدف أول للفريق الباسكي في الدقيقة 13 بالمتخصص فرناندو يورنتي الذي سجل الهدف الوحيد لبلباو في السنة الماضية ضد الريال في مواجهتين فريقين في هذا الملعب. يعود ليسجل في مرمى كاركاسياس اللاعب الدولي الإسباني العملاق، ولكن الذي أشرك فاران هذا من أجل مراقبته لم يستطع مع قلب الدفاع الآخر سيرخيو راموس أن يوقفان دفاعة يورنتي القوية، ولكن ليس بالرأس، إنما يورنتي يسجل هدفه السابع في الليغا الإسبانية بالقدم. ولاحظوا الكرة بدأت من الحارس إلى إراولا الذي أرسلها طويلة، ثم تقدم فريق بلباو بالهجمة عن طريق لاعب سوسايتا الذي أرسلها داخل المنطقة وليس بالرأس ولكن بالقدم اليسرى. ينجح فرناندو يورنتي في إحراز هدف جميل، هدف ملعوب، هدف لا يسأل عنه كازياس الذي طالب بالتسلل، لكن هذا لم يكن رأي الحكم الثاني ديفيز، وبالتالي هدف شرعي لمصلحة بلباو، هدف أول لمصلحة بلباو. وكما دار الحديث في الاستوديو التحليلي طبعا لم يكن مسللا بنزيما، وهنا ايضا الكلام في المعاتبات، الكلام بمرارة انتقل الى المقعد المدرب مورينيو. 1 2 3 4 وهدف التعادل من امضاء مارسيلو لريال مدريد في الدقيقة 25. عمل تكتيكي ممتاز، عمل تكتيكي رائع، وينجح مارسيلو في احراز هدفه الثالث هذا الموسم في الليغا الاسبانية، ويتعادل البيت الابيض مع ضيفه الباسكي في الدقيقة 25 من الشوط الأول. مارسيلو ينجح في إحراز هذا الهدف، والعمل كان رائعا. العمل أعاد التوازن ينتج من وراه وربما لمعنويات ريال مدريد. هذه التمريرة الثانية عند مسعود أوزيل، الثالثة لكريستيانو رونالدو، الرابعة مارسيلو. 1-2 مع بنزيما، أصبحوا 6 تمريرات والسابعة في الشباك. ممتازة الهجمة لريال مدريد، ومارسيلو المندفع من الخلف يصيب الشباك الباسكية. وفي مباراة 5-1 اللاعب راموس، فاستغرب وقتها مورينيو كيف سمح له. كريستيانو الآن رونالدو في ركلة الجزاء والهدف رائع، ركلة الجزاء في المقص الأيمن بقوة، وكريستيانو رونالدو يتقدم لريال مدريد على بلباو ب2-1، وشخصيا يعادل ميسي ب22 هدف لكل منهما على قمة الهدافين. إذا ريال مدريد في هذه اللحظة يستعيد فارق النقاط ال5، وكريستيانو رونالدو يستعيد صدارة الهدافين مشاركة مع ميسي، ويذهب ليعانق كوينتراو صديقه الصدوق في مدريد. طبعا كوينتراو الاحتياطي في ريال مدريد اللاعب الدولي البرتغالي هو الصديق المقرب لكريستيانو رونالدو. هنا ركلة الجزاء لكاكا، والآن ضربة جزاء ثانية وصحيحة أيضا لريال مدريد في الدقيقة 67. كريستيانو رونالدو مرة أخرى في مواجهة الحارس العملاق جوركا إيرايزوز، ورونالدو يتقدم مرة أخرى، يصوب هذه المرة على الأرض وعن يمين الحارس، وهدف ثالث للريال. الآن ريال مدريد يرتاح، الآن كريستيانو رونالدو يضع لجوزيه مورينيو حزام الأمان، والآن كريستيانو رونالدو يستعيد صدارة البيتشيتشي. هنا كيف راوغه أوزيل وكيف عرقله دي ماركوس فطرد، ومن سوء حظ بنزيما أن هذه الكرة لم تكن هدفه ال11 ولكن هدف رونالدو ال22. لكن عمل ممتاز في الهجوم المرتد من بنزيما وأوزيل، وفي النهاية ركلة جزاء لكريستيانو رونالدو الذي يسجل في هذا الشوط الثاني هدفين في الدقيقتين 47 و67، وفي الحالتين من ركلة جزاء، وفي المرتين عن يمين الحارس الذي اتجه يسارا. هذه المرة تصور أن كريستيانو سيغير الزاوية، لكن تذكر أن أخطاء مثل هذه يمكن أن تؤدي إلى الأهداف في شباك كازياس. الآن هجوم مضاد وكرة أمامية بينية، تصل كرة إلى كاليخون، هدف رابع لريال مدريد. ينجح كاليخون بالفعل في إحراز الهدف الرابع، ويقول لجماهير سانتياغو برنابيو نعم أحب هذا الشعار وأحب هذا التاج، وهذا هو الهدف الرابع هذا الموسم لكاليخون شخصيا، والهدف الرابع هذه الأمسية لريال مدريد. وكما قلت عندما تحسر كاليخون على الخط على فرصة هيغوايين التي ضاعت على القائم، يبدو أنه كان مكتوبا له أن يحرز الهدف الرابع هو. وهذه تمريرة ممتازة بينية أمامية تصل إلى كاليخون فيضعها منفردا عن أقصى من الحارس. لاحظوا الكرة في البداية افتكها
راموس، تابعها ألونزو إلى مسعود أوزيل الذي حولها إلى هيغوايين، فمررها بدون أنانية إلى كاليفون الذي برلها وسدد الهدف الرابع في شباك إيرايزوس في الدقيقة 85. هذه يمكن أن نسميها رصاصة الرحمة، هذه يمكن أن نسميها نقطة النهاية للمباراة ونقطة في نهاية السطر. وكازياس يصفق